خطيه خالد الله شاهد. خوش خالد. اي والله حيل والله. البيرة زينة، بس المشكلة ذاك المشكلة. هسه انت ذاك ما تشرب؟ شلون ما اشرب؟ بس حق خبر يابس سحق والله، خبر يابس. ذبحة قفير. شو يسوي؟ مال بساط والله. سويت لنا شو اسمه؟ ها؟ نقعته؟ ها راح اسوي لك تكه مال زرازير. والله انت قلت لك بكيفك، انت بكيفك. وتكه مال اجنحة. تمام، ماكو نقص. نقص والله. اكو من بغداد راح يجيني، قالوا نجيب لك كرتون امستيل، اذا جانا تجيب لك 12 وحده من اولا امستر مو امستيل. كركوك ما ابي امستيل. اولا امستر مو امستيل. والله امستيل مكتوب علي بن جريس، هم جاي يقولوا لي من بغداد جاي يقولوا لي اسمه امستيل. بيش مكتوب؟ امستيل. بالعربي؟ بالانجليزي. بيره لا عند ابو ضياب 12 وحده من الخبر. والله هذا حقتي. والله انت تكذب. والله انت تكذب وتقيس الناس من مقاسك. هاي شمصخه مقسلوها البارح. اولا انت ليش ما جبت لنا بنيه وياك؟ شو تجيب يا والله ماكو، والله العظيم. والله العظيم انا سمعت عنك تقود. والله تخسى وتعاقب. والله انت والقال لك لو تدليني علي حرام لا اذبح. طق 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 طق. شو تسوي لو؟ والله لا اذبح. والله العظيم سمعت عنك تقود. اسكت انت صدق ساقط، ترى هاي السالفة يعني انا ما اقبلها. امان الله حاضر. ليش والله ما اقبلها، يعني انا اسوي عليك طلبه عشائريه. اي والله. بدي اروح طيب. والله العظيم ترى الآية عليها قص لسنة، لا تقول عود. انت خو ما جديدة عليك. انت مو كنت تجيب حب من كركوك؟ ساقط اجرب. اني ادب سز مطعم بالارسز. عجلاني. ناوشني الخير يا هذيك. ما ناوشك. عقب ما اروح اني. لا معود ظلت انت تعلل يا مازن، وين تروح؟ على سليمة تاخذ. وش يوديني الله على البيت؟ ذبح عليك تعال. ايه ايوه. ها؟ يلا يلا. ذبح عليك يا امك وتعال. اي والله مازن. يلا مو.